السلام عليكم ورحمة الله متتبعي قناة عالم التنوع. مرحبا بكم في قناتكم متواضعة، ومرحبا بكم في فيديو جديد. بالنسبة لهذا الفيديو أنا نزلت لكم 3 وصفات جد فعالة وناجحة ومجربة بالنسبة للناس اللي عندهم نزلات ديال البرد والكحة اللي كتكون يعني ما كتحيدش منهم واخا كيستعملوا الأدوية. يعني ما كيخليو ما كيستعملوا أنها ما كتحيدش، يعني كتبقى. أنا جبت لكم هذه الوصفات، راها جد ناجحة ومجربة وكتصلح للصغار والكبار. بالنسبة للوصفة الأولى فكنحتاجو فيها أنايا عندي رابعة ديال الشريحة مطحونة مع السانوج، وعندي الزيت البلدية، وكذلك عندي الزيت ديجا مرقدة فيها تومة. اللي بالنسبة للقرعة راه فيها الزيت، يعني مرقدة فيها التومة شحال هذه، حتى هي راها الصراحة كتعطي واحد النتيجة. بالنسبة لهاد الشريحة يعني خديتها من محل تجاري، وتقدروا انكم تلقاوها عند العطارة، حتى هي راه كاينه عندهم. الا ما لقيتوهاش تقدروا انكم تستعملوا غير الشريحة، يعني تغسلوها مزيان وتفوروها حتى هي كتعطي واحد النتيجة، يعني نفس النتيجة. انا استعملت هاد الشريحة الجاهزة، يعني كناخذها وكنستعمل فيها 3 المعالق حتى الماكسيموم 4 ديال المعالق ديال هاد الزيت اللي مرقده فيه الثومه، وراني دايره كتمرقده فيه حتى الشريحه، راه ما بقاتش عندي، بقى لي غير الزيت والثومه. وهنايا عندي الزيت غادي نعجن به الخليط. وبالنسبه للخليط هذا ضروري انكم تطحنوه. علاش؟ لان الاطفال ما غاديش يبغيو ديك الحروشيه، ما غاديش تعجبهم ديك الحروشيه. من الاحسن انكم طحنوها باش تجيهم مزيانه. كنتمنى انكم تجربوا هاد الوصفات، راها فعاله وناجحه، وانا راني مجرباها صراحه. هنايا عندي 3 ديال الفصوص اولا 2 ديال الفصوص ديال الثومه، غادي تحكوهم في هاد الثومه اللي حكيت، راه اللي كنت مرقداها بالزيت هي اللي حكيت. كما كتلاحظوا من بعد ما طحنتها غادي ناخذ قرعه ديال الزجاج، يعني ديجا عقمتها، وغادي ندير فيها الخليط ونسد عليه مزيان. وهذه يعني تقدروا ديروها في الثلاجه، تقدروا تخلوها على برا. وبالنسبه للوصفه الثانيه، هذه الصراحه تتقوني الوصفه رائعه. كنحتاجوا فيها حامضه، كنغسلوها مزيان بالماء والخل وكنشفوها مزيان. وعندي هنايا الخرقوم خضر، كنشدوه يعني كنمجرو شويه وكنحكو في الحكاكه، وكنزيد عليهم اطرو ديال الماء. وبالنسبه للحامضه حتى هي كنحكها مزيان حتى كنزولو غير العظم فقط، وكنزعو له اطرو ديال الماء وكنطحنوها في مولينكس وكنصفيوها، يعني كتولي على شكل عصير ديال الحامض. هذه حتى هي راه وصفه رائعه. وبالنسبه لهاد الوصفه الاخيره، هنا عندي الزيت البلديه وعندي الشريحه. كناخذ يعني واحد القرعه يعني ديجا معقماها، وكنوضع فيها الشريحه. كما كتلاحظوا راه ديجا انني غسلتها ونقيتها. يعني ضروري الشريحه انكم تحلوها من الوسط وتغسلوها مزيان، لان الشريحه راه كيتقدروا ان بعض المرات كيكون فيها بحال شكل بخوش صغير او لا. يعني من الاحسن انكم تنقيوها مزيان وتغسلوها. وغادي نوضعوها في قرعه ديال الزجاج كما كتلاحظوا انني ديجا عقمتها، وغادي نغطيو ديك الشريحه كامله بالزيت ونسدوا عليها ونخليوها. يعني بالنسبه هذه تخليوها غير، يعني على ما ديروش في الثلاجه. هاد الوصفات تقدروا تخليوها دابا راه يعني الجو بارد، تخليوها غير هكايا على برا. وبالنسبة هاد الوصفات هادي دائما غتاخدوهم في الصباح على الريق. بالنسبة للوصفة الأولى كتاخدو ملعقة قبل ما تفطروا، وملعقة قبل النوم،
وبالنسبة للعصير تاخدوا كأس قبل النوم. وبالنسبة للوصفة الثالثة يعني تاخدوا شريحة مع شوية ديال الزيت ديالها يعني على الريق، وتاخدوا وحدة قبل النوم. ونتمنى التوفيق للجميع والشفاء للجميع.